التحضيرات راهي après la victoire، c'est normal يكون ال moral مليح. انا نحضروا المقابلة هذه، match retard هذا كيما le plus normal du monde، ماشي زعما حاجة spéciale ولا هذه اللي c'est un match de retard. نحضروا، le moral راه مليح، les joueurs sont présents، راك تشوف on s'entraîne، نحضروا كيما كان الحال. التحضيرات راهي تجري بطريقة جد عاديه، convenablement، كيما كاع les matchs اللي فاتوا. ان شاء الله اللاعبين كاع راهم conscients واش يستنى فيهم في المباراة هذه. ان شاء الله رانا نحضروا لها كما يجب، وان شاء الله les trois points تبقى في ملعب احمد زبانه. رانا نحضروا المقابلة تاع غدوه، ان شاء الله نكونوا في الموعد، خاصة ونشوفوا الأنصار بقوة ما يعاونوا فينا، هم يساندوا فينا. اللي كي تجي تشوف المقابلة تاع السمانة هذه كان شغل خطأ تاع ضربة الجزاء في وقت حساس هذاك، وين تشوف الأنصار قعدوا يساندوا فينا وقعدوا يعاونوا فينا، تفهم باللي الفريق هذايا ماشي فريق، تسمى فريق تاع القاب، ماشي فريق تاع maintien. ان شاء الله ربي قدرنا وكما يقول لك نضمنوا البقاء في اسرع وقت ممكن ان شاء الله.